واش الدراري مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم عاوتاني احنا في الشوروم ديالنا كيستقبلنا بيدين محلولين. هو الميليزيم اوتو. غنخلي لكم الانستغرام ديالو هنا لتحت ولا السيت ويب ديالهم. اليوم معنا ان فيكول اللي يلا خرج مازال ما كاينش في لي كونسيسيونير. هو بان هنايا. المهم هما عندهم جوج. ما كاينش كاع في لي كونسيسيونير فولكسفاغن، كاين غير في لي شوروم اللي كي امبورتيو لي فييكول من المانيا. اليوم معانا نقول فويت جي تي دي. هانتوما الدراري هنايا في اون فوا كتحل الطوموبيل تيشعل هاد اللولاد هنايا فوق لو بواني. شوفوا دابا هاد لانتيريور بيان سور هنا نفس لا غارنيتور دو بورت، هنا لو ميم سياج فول بيرفوري سيمي باكي هو زعما لو سياج سبور. هنايا كاين هاد لي سوتيان لومبير سمحوا لي تي دومينيوك مزيان. هنا كاين هاد لي سياج هادو الكتريك ميموريزي. فوالا ندوزو للداخل. فوالا الدراري ها هو لداخل. هنايا عندنا هاد لو فولون هادو ديال لي ديرنيير جينيراسيون فول كوير. هنايا عندنا هاد لي كوير بيرفوري. هنايا سور بيكور نوار. وهنا عندنا هاد لي باليت هادو اللي تيكونوا في لي اودي تيكونوا في لي فولكسفاغن. هنايا كاين هاد لا كونسول سونترال كامله نوار لاكي. هنا كاين هاد ليكرون 10 بوس وهنا كاين هاد لو فيرتوال كوكبيت حتى هو 10 بوس. مي لانكونفينيون ديال هاد لو نوار لاكي وهاد ليكرون هذا الشيء هما تيبقاو الطباعي هنايا ديال الصباع. مي ماشي مشكل. هنايا عندنا اون كليم ديجيتال هادي فول تاكتيل بيان سور. حتى هنايا في لو فولون كاين هاد لي كوموند هادو تيكونوا تاكتيل هما عند تيشعلوا ملي غنديروا الكونتاكت. انا نوريكم دابا. هنايا كاين هاد لومبليم هذا جي تي دي باش يفكرك بانك راك في اون جي تي دي. هذا لي نوفو لوغو ديال فولكسفاغن خارجين في هاد الطوموبيلات الاخرين لي اديسيون لي 1 مليون هذوك تواريك كاين في التيغوان في كل شيء. هنايا في هاد لاصونو هادي ارمان كاردون. بون هانتوما حنا نديرو لو كونتاكت هاو تيشعل من هنا. شوفوا هاد الالكترونيك، شوفوا لي هاد الفيرتوال كوكبيت هذا كي داير. سمحوا لي نطفيو لا كليم. اهو فوالا الدراري حنا نجحنا طفينا لا كليم. هنايا ها هو هاد الفيرتوال كوكبيت. بيان سور غنديماريو الطوموبيل من بعد. شتيو هاد الكونتور هذا 280 تي افيشي. هنايا هما هاد لي كوموند هادو شعلو. فوالا ها هو الالكترونيك هنا شاعل. هذا هو ليكرون كونسول سنترال فيهم هاد لا ميزاجور جديده. فوالا هنا كاين هاد اب كونيكت هو ديال كار بلاي. هنايا فيه هاد لي مود éclairage d'ambiance. فوالا كتختار او تيتبدل كلشي هنايا حتى الفيرتوال كوكبيت. هنايا بيان سور هنايا في لي بورت وهنايا عاوتاني هنا كلشي تيتبدل. مي لتحت في الرجلين ما كاينش ليكليراج دامبيونس. مي معليش ها هو لو روج لو جون. مي انا غنخلي لو روج شنو تيفكرك بانك سبور شي حاجه لي سبور. بون احنا شفنا هنايا هاد لو طابلو دو بور. غندوزو لهاد لا كونسول سونترال. هنايا عندنا هاد لي دو بور تيب سي هادو اللي غيوليو يديرو في لي فواتور هاد لي ديرنيير جينيراسيون 2021 2022 حتى تيب سي هو اللي ولا مزيان. هنايا كاين هاد لانسكريبسيون غولف. هنايا كاين ان بوتي رونجمون هذا ديال التليفون. هنا كاين شارج باغ اندكسيون لا شارج باغ اندكسيون هذا باش يشد التليفون باش ما يطيحش.
وهنا كندوزو لهاد لابارتي هادي كامله جديده. هاد لابارتي ما عمرها كانت في لي غولف القدام ولا لي اودي قدام ولا شي حاجه. بيان سور هاد لابارتي جديده داروها في لي اودي، هذيك الا 3 اس لاين، لي بورش، وهاد لي غولف كاملين داروا لهم هاد اللوفي، هاد اللوفي هذا بحال ان بوطون، ما بقاش عندهم هذاك البومو دو فيتاس اللي تيهبط كامل. هنا عندنا هاد لو بوطون ستار ستوب اون الومنيوم. هنا عندنا هاد بوطون باركينغ، بيان سور هذا لو بومو دو فيتاس. هذا الفخامه الكتريك، وهذا بيان سور لوتو هولد. هنايا عندنا هاد البورت غوبلي بيان سور éclairé en LED. هنا بريز 12 فولت علم سيجار. هنا عندنا هاد لا كودوار سنترال، هنا يمكن لك دير فيد بوش، وهنايا الرونجمون ديال لي كارت. وهذا كامل اون كوير بيان سور ادابتابل. هنا عندنا ان توا فول تيسو، هما كتشوفوا هنا في الكاميرا فول تيسو نوار. هنايا عندنا هاد البلاصه هادي فيها ليكليراج فول لاد. هادي فيها هاد البوطون اس او اس، حيت هادي امبورتي نوف، تيكون عندهم هاد البوطون اس او اس باش حتى الا طحتي اون بان ولا شي حاجه اون فوا كتبرك عليه لو كونسيسيونير تيصيفط لك ديباناج ولا شي حاجه باش يعاونك. هنا كاين هاد لو توا هذا، شتي ها نتوما ما بقاش بوطون، هادشي ولا طاكتيل كامل. فوالا دابا سديناه هانتو. فوالا الدراري احنا حلينا لو طو، نعاودو نسدوه. هاهو تسد كامل. وكاين واحد لو ستور هذا تيتسد مانويلمون. فوالا هاد لو ستور حتى هو اون فول تيسو نوار. ندوزو دابا اللور. ها هو الدراري اللور. هنايا نفس لا غارنيتور، نفس كلشي، ها هما الباب فيه نفس لا غارنيتور. و لي سياج هادو فول كوير ولكن ماشي بيرفوري، هادو كامل كوير. وهنايا عندنا هاد لا كودوار سنترال، فوالا في هاد لي بورت غوبلي هنا. وكاين هاد لا تراباسكي هنايا الا بغيتي تاخد شي حاجه من الكوفر. وهنا عندنا هاد لا كليم هادي تريزون، فوالا كاينين جوج القدام، وكاين هاد وحده اللور هادي كتحكم بها كيف ما بغيتي. بيان سور هما لي سياج سيمي باكي من اللور كي دايرين. ها نتوما شوفوا هاد اسمحوا لي طومبي كتصوني السيروت نطفيو الالكترونيك. فوالا لونطين هذا الركاب. شوفوا لي هاد لي فيتر هادو تانتي، هما بحال اوباك مي ان بو ترونسبارون. هادو دوريجين جايين من الكونسيسيونير بحال هكا، ولكن لا لونيت اريير هادي فول اوباك. شوفوا هنا اللور، شوفوا لي هادي الجولف جي تي دي من اللور كي دايره. انا هاد الجولف جي تي دي عجبتني من اللور حيت كتبان بودي بويلدي. شتي هانتوما خارجين هاد اللعيبات هنايا خارجين بحال هكا من اللور، كتبان عريضه بزاف. شوفوا هنايا هاد لا سيناتور لومينوز اللور. بيان سور حتى اللور كاين لي كلينيوطون ديناميك. بيان سور هادي حتى هي اي كيو لايت. هنا كاين بحال واحد لي كارو هنايا تيبانو اون 3 دي، شي حاجه اللي واعره بزاف. شوف ندوزو دابا للكوفر. ها هو الكوفر. بيان سور عندنا ان كوفر ديال 380 لتر. شوفوا لي هاد لي سورتي ديشابمون هما الومنيوم، مي هادي جو بونس ما فيها لا سويت لا والو حيتاش سي ان ديازل. وهنايا شوفوا هاد الديفوزور شو دايز حتى لهنايا وخارج. بيان سور خارج هنايا تيبين الطوموبيل فريمون سبورتيف نازله الارض. بيان سور هنايا هاد لي بادكاس هنايا حتى هو خارج هنا تبين الطوموبيل فريمون هابطه بزاف. انا نوريكم دابا شي تيبين الطوموبيل هابطه.
و سورتو هادشي كامل، هاد لي جونط فريمون ماتشي مع هاد الغريناردو، مع هاد شي حاجه اللي واعره بزاف. بون ندوزو دابا نديماريو. وي فيها واحد الصويت زوين، صافا فيها صويت واعر بوغ ان ديزل. زعما ما فاسيني، شي حاجه واعره. نشوفوا لي مود، نحاولوا نبدلو. دابا ما عرفتش في اينا مود هي فيكول. فوالا هادي اون مود ايكو. نديرو لها مود سبور تيتحلو شويه لي كلابي. سمعوا لي هاد الصويت. الا درنا اون مود كونفور تيتسدو لي كلابي، كتولي شويه فوتري. بون حنا نردوها اون مود ايكو، لا نديروها اون مود سبور ونسمعكم من اللور شويه. فوالا نردوها مود ايكو. فريمون شي حاجه اللي واعره بزاف. وانتم الدراري تابوناو وخليو لايك وبارطاجيو مع صحابكم. كل ما زدنا في لي زابوني كل ما جاونا طوموبيلات واعرين بزاف. ما تحشموش بيا الدراري. احنا نشوفوا الكابو، نحلوا الكابو. واه شحال ثقيل. لا الدراري ما فيهش لي فيغ هذوك اللي كيشدوا الكوفر، اللي كيشدوا الكابو. واخا خليكم معايا، انتم غتشوفوني دابا. انا رجعت لكم. المهم شوفوا لي هذا البلوك موتور 4 سيلندر 400 نيوتن متر دو كوبل و 200 شوفو. انا هذه كون كانت عندي ديجا اول حاجه نبدل لها لادميسيون، ندير لها البي ام سي. الكالكولاتور ما بقاش ها هو الكالكولاتور هنايا. بيان سور غادي غطلع حتى لستاج 2 حيت هاد لي موتور جداد تيهزو بزاف حتى لي شوفو. هادي فاسيلمون طلع لهاديك 300 شوفو. بيان سور قولوا لي الا كنت غلط في لي كومونتير. هاد لو بلوك هذا ما نبقاوش كاع تيكتبوا فيه تيديروا فيه لومبليم فولكسواغن ولا شي حاجه، حتى ولا نفس لو بلوك ديال لا هو لا سيات لا داكشي علاش ما بقاوش يحطوا فيه تيغرافيو فيه داك فولكسواغن. بون غيان دو سبيسيال في هاد الموتور هذا. فوالا انا قلت لكم لي سبيك ديالو شنو هما، لا فيش تكنيك. بون الدراري سمحوا لي كنقول الدراري بزاف، خصني نحيد مني هاد القاعده هذه. المهم اليوم كانت معنا هاد الجولف ويت جي تي دي. شي حاجه اللي واعره عجباتني بوغ زعما بوغ ان جون ديال 20 ans 25 ans. شي حاجه اللي واعره بزاف. و سورتو ما كتكونسوميش بزاف. مع هاد لي موتور جداد ما تيكونسوميوش بزاف. وهاد لا غولف جي تي دي هادي اللي كانت معنا فول اوبسيون، فول دو شي فول اوبسيون. بيان سور هادي راه امبورتي نوف. شفتوا لا كولور اللي فيها ولا كولور اللي فيها ما كتبانش في الكاميرا مزيان. فيها لو 20 دوغري. هاد لا كولور جديده عند فولكسواغن، يلا داروها في هاد لي غولف ويت جي تي دي. بون هنا فين كنقول لكم الفيديو تسالات. الى عجبكم الفيديو خليو لايك، تابوناو، بارطاجيو مع صحابكم. راه كنقولها ونعاودها بارطاجيو باش نطلعوا لاشين. راه باقي لينا 4 لي زابوني باش نوصلوا ل 100 ابوني. وبيان سور راه غيكونوا طوموبيلات ان شاء الله اللي واعرين. راه جاي واحد لا ريفاج عند ميليزيم اوتو ان شاء الله. انا نخلي لكم الانستغرام ديالهم هنا لتحت. بيان سور راه هما اللي عاطيني لاكسي باش نصور لي فيكول ديالهم. انا نخلي لكم الانستغرام ديالهم هنا لتحت، وبيان سور في الديسكريبسيون دخلوا عندهم تابوناو باش تشوفوا الجديد اللي غيكون عندهم
اللي غيجي بيان سور راه تيجيو من المانيا. و وانا نخلي لكم لو سيت انترنت ديالهم في الديسكريبسيون، milesimauto.com. وهنا فين كنقول لكم تهلاو.